بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. تنزل به الروح الأمين على قلبك نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. ما شاء الله. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. تنزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون الله. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي. ما شاء الله. بست عليك. بلسان عربي مبين. بلسان عربي بلسان عربي مبين. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم
وما ينطق عن الهوى سبحان الله. إن هو إلا وحي يوحى صدق الله